حسب قوانين منظمة الطيران المدني الدولي فإن قمة القيادة في الطائرة هي مكان مخصص للطيار ولمساعده فقط، كونها تحتوي على جميع أجهزة التحكم بالطائرة من أجهزة القياس، التوجيه، القيادة. لا يسمح لغيرهما بالوجود في القمرة. في العراق انتشر فيديو على وسائل التواصل يظهر في ذلك الفيديو إعلامية وهي اسمها وليان البياتي، وهي في قمرة القيادة تجري مقابلة مع الطيار، قيل إنها كانت أثناء الطيران، وكذلك تظهر في الفيديو مشاهد أثناء هبوط الطائرة. طائرة 2 في المقدمة، 4 فوق الجناحين و2 في مؤخرة المقصورة. كابتن رافع، طبعا دائما احنا المسافرين كنا بذمة الطيار والنعم منك. الله ينعم عليك. يا اهلا وسهلا ست وليان. مو يا اهلا وسهلا بك. شنو اصعب شيء ممكن تواجهه؟ يعني كل شيء من تنزلين على مطار والرؤيه معدومه. بعد انتشار الفيديو أعلنت سلطة الطيران المدني في العراق عن إيقاف الطيار عن العمل، وجاء في بيانها بسبب خرق الطيار لقوانين الطيران المدني الذي يمنع هكذا حالات تعرض حياة المسافرين للخطر، ولعدم تكرار هذا الفعل السلبي على واقع الطيران المدني العراقي، فإن السلطة أصدرت قرارا بإيقاف الطيار إلى إشعار آخر، وفتحت تحقيقا أصوليا مع الطيار في قسم السلامة الجوية. مشاهدينا، لم يصدر حتى الآن أي تعليق من الطيار على الفيديو ولا من الإعلامية وليان البياتي. على مواقع التواصل كانت التعليقات على الفيديو وإيقاف الطيار كثيرة ومتباينة. نبيل اللبيدي يقول نبيل العبيدي أعتقد يقول: كوني أعمل بالطيران المدني ممنوع دخول أي شخص لكابينة الطائرة في حالة أن الطيارة بالإقلاع أو الهبوط أو بالجو. أما التصوير الهبوط فهاي المفروض يتعاقب عليها الطيار، لأنه يعتبر إلهاء للطيار، وهو المفروض يكون بقمة تركيزه. أما هنا بسام عماد فيكتب في هذه التدوينة: طيارة لو توك توك هي، إيش بيك كابتن ما تعرف هالشي غلط؟ لو حنين أنت. ماذا تقول ليزا عاصي؟ ليزا: مبالغة وظلم بحق هذا الطيار، هو رجل كبير بالعمر وواعي، وبحسب الفيديو واضح أنه راكز وليس تافه، حتى اسم الإعلامية هو لا يعرفه. أعتقد أنه فصله عن العمل في ظلم له ولمستقبله ولسمعته المهنية. عهود محمود: ليش هالقانون يطبق على ناس ويعوف ناس؟ مثل ما اتخذ الإجراءات بحق للطيار المفروض هي اللي مسوية نفسها وجه إعلامي يمثل الشرقية هم يعاقبوها، مثل ما صار بمحمد رمضان، عاقبوه وعاقبوا الطيار هم. أما هنا سي ويفز، ماذا يقول السي ويفز أو أمواج البحر؟ ترى مو صوج إدارة المطار اللي سمحت له بالدخول، وصوجها هي اللي ما تعرف قوانين الإعلام، مفروض آخر واحد يتحاسب هو. شكرا لمشاهدتك ترندنج. سنسعد باشتراكك بالقناة ومشاركتك لقصصنا وإعجابك بها وتعليقك عليها.